السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعات قناة كوزين تيما. اليوم بحول الله غادي نقدم لكم الوصفة ديال ميلفي، وصفة اللي جاوني عليها الطلبات بزاف وحبيت انني نقدمها لكم بطريقة مبسطة وسهلة، خصوصا اننا كنا كنحبوا هذه الوصفة هذه. فالنتيجة كانت بحال اللي كنشريو. تماما جربتها شحال من مرة باش نتأكد من النجاح ديالها، وكانت رائعة وناجحة ولله الحمد. فكنتمنى حتى نتوما تجربوها ان شاء الله، واكيد غادي تعجبكم، لانها حتى هي غادي نفرحوا بها الوليدات ديالنا والاسر ديالنا. فإلا كانت اول مشاهده لكم القناه ما تنساوش ضغط زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش تبقاو توصلوا بجديد القناه ان شاء الله. وبلا ما نطول عليكم ندوز دابا على بركه الله المقادير. كناخذ نص كيلو ديال الدقيق، 500 غرام ديال الدقيق الابيض ولا فرينه، كنزيد له 2 معالق كبار ديال السنيده ومعلقه صغيره ديال الملح، وكنبدا كنعجن فيه بالماء البارد. كنعجنو حتى كيتجمع ليا ويتدلك ونحصل على واحد العجين لين. من بعد كناخذ 250 غرام ديال الزبده مارغرين، زبده التوريق، وكنضيف عليها 60 غرام ديال النشا، وكنخدمهم مزيان جيدا حتى كنتشكل على واحد الكره اللي كنشكلها جيدا وكنديرها في المجمد حتى تقبض في راسها مزيان. العجين ديالي ملي كيتشدلك ليا مزيان كنخليه يرتاح واحد شويه، ومن بعد كنشكلو على شكل كويرات كندهنهم بالزيت. انا قسمت العجين ديال 500 غرام على شكل 4 د الكرات باش تسهل عليا العمل. خليتهم مرتاحوا واحد 5 دقائق، ومن بعد بديت كنورق فيهم. كنورقهم بحال غادي نصايب الرغيفه ديال المسمن. فاللي شاف الفيديو ديال لي بالمي اولا الفيديو ديال المورقات اللي درت ديال العيد معسلين، فهذه هي الطريقه. كنورق العجينه كنطلقها على شكل رقيق، كنطلقها غير بالزيت، ومن بعد كناخذ هذيك الكره اللي شكلت ديال الزبده المارغرين مع النشا، وكنبدا كنحكها فوق العجين حتى كنوزعها كامله. كنطوي الطيه الاولى وكنعاود نحك عليها الزبده، وكذلك بحال غنشكل رغيفه، ولكن ما بين الطيه والطيه دائما كنحك الزبده، ودائما بحال كندير ورقه زبده ورقه عجين على ما نشكل هذيك الرغيفه ديالي. ملي نشكل على شكل ظرف كنحطها جانبا وناخذ وكذلك الكره الاخرى نشكلها بنفس الطريقه. غير النصيحه اللي نعطيكم، الزبده كتعاودوا لما كتورقوا هذيك كتعاودوا تجمعوها في ورقه وديروها في المجمد حتى كتطلقوا الورقه ديالكم ديال المسمنه، عاد باش كتخرجوها باش كتبقى قابطه لكم وما كتلينش لكم في يديكم مع العرق ديال اليد. صافي كنستمر كنطلق العجينه وكنحك عليها الزبده، وما بين الطيه والطيه كنحك الزبده حتى كنشكل هذاك الظرف ديالي العادي اللي كنديرو ديالنا في المسمن العادي. منين كنكمل العجين ديالي كندير رغيفه فوق رغيفه فوق رغيفه، وكنغطيهم ببلاستيك غذائي وندخلهم المجمد. انا كندخلهم المجمد ماشي باش يجمدوا، غير باش دغيا نسرع طريقه التحضير. بالنسبه اللي عنده شي شغل يديرهم في الثلاجه، يغطيهم بلاستيك غذائي ويديرهم في الثلاجه حتى يكمل تقريبا مده ديال 21 دقيقه ماكسيموم، باش ديك الزبده كتقبض في راسها وتسهل علينا في العمل. نخرجهم وكنرش سطح عمل بالدقيق وكرشهم حتى هما وكذلك، وكنبدا كنورق فيهم بشكل مستطيل كبير. من بعد كنطويه بهذه الطريقه هذه كيف كتشوفوا، فحال غندير سامبل تور ديال العجين المورق غير باش نقاد هذاك العجين ديالي ويجيني الكاري مقاد من نطلقو. كنقسمو على قسمين، هانتوما كتشوفوا لي تور كيجيو باينين واضحين فيه، وكنبدا كنطلقو بشكل طولي. خاصني نطلقو رقيق مزيان باش يجيني الملفي ديالي ما يجينيش خشين وغليظ. ومن بعد كناخذ واحد لاطه اللي غادي يدخل الفرن وكنحط عليه هذاك العجين وكنقسمه بنصفين، وكناخذ فرشات. انا كندير 2 فرشات كنلصقهم مع بعضياتهم وكنبقى كنتقبو مزيان، خاص يتقب جيدا. كندير عليه ورق الزبده وكنعاود نغط عليه بلاطه وندخلو الفرن. بالنسبه لدرجه حراره في الفرن فكطيبوه الا كان فرن ديال الغاز طيبوه على عافيه مهيله باش يطيب لكم مزيان، عافيه مهيله حتى المتوسطه. بالنسبه للفرن الكهربائي فانا دخلته في الفران في الدرجه الاولى، فاش دخلته كندير على 190 درجه ودرته في الاسفل، ومن بعد هبطتها ل 180 وخليته حتى طاب ليا جيدا. ملي كيطيب كنشوفو تحمر من التحت كنعاود نحيد عليه اللاطه، كنبقى كنراقبو كنحيد عليه اللاطه وكنخلي ديك الساعه تحمر ليا من الفوق. من بعد دزت باش نصايب لا كريم باتيسير، فكنحتاج ليها في المقادير. عندي لتر ديال الحليب، عندي 120 غرام ديال السكر الخشن اولا سنيده، عندي 100 غرام ديال الزبده بحراره الغرفه، عندي 2 اكياس ديال الفاني، 4 الحبات ديال البيض، 80 غرام ديال بودره الكريم باتيسير.
كندير الحليب ديالي في اناء وكنضيف عليه نصف كميه السكر وكنضيف عليه السكر فاني وكنديرو يغلى فوق البوطه. وكذلك البيض كنضيف عليه السكر، كنضيف عليه السكر الخشن وكنضيف عليه بودره الكريم باتيسير وكنبقى كنطرب فيه حتى كيتضاعف ليا الحجم ديالو، ماشي يتضاعف نوعا ما واما يبيض ليا ويتحل ليا هذاك البيض باش ما يجينيش لا كريم فيها حبيبات. من بعد كنضيف على نصف كميه ديال الحليب وكنطرب جيدا حتى كطرب ليا وكتندمج، عاد باش من بعد كنضيف كلشي على الكاسرول الكميه اللي بقات لي ديال الحليب وكنعاود نغليه فوق البوطه حتى نحصل على واحد الكريمه اللي كتكون كثيفه. من بعد ما كنحصل عليها كندخل فيها الزبده وهي سخونه، كنحيدها على النار وكندخل فيها الزبده وكنديرها في واحد الاناء ونفيلميها مباشره بالفيلم اليمونتير ونخليها حتى الوقت اللي بغيت نستخدمها. انا درتها بالليل وخدمت بها الصباح هي والعجين كنت صايبتهم بالليل قبل، من بعد كنديرهم في بوش وكنوزعهم ونقادهم بسباتول وكنبقى كندير طبقات على حسب كاين اللي كيكتفي بجوج طبقات. انا درت الطبقات اللي كنلقاو في ميلفوي العاديه 3. الطبقه الفوقانيه حاولوا تاخذوا ديك الجهه الملسه هي اللي تكون من الفوق، وكاع الا كنتو باغيين مازال تقادوها كتضغطوا عليها ببلاطو. من بعد كندوز كنوجد الفوندون، كناخذ ابيض بيضه كنضيف عليه السكر الثقيل وعصير ديال نص حامضه، وإلا جاكم ثقيل كتخفوه بشويه ديال الماء الزهر، تقدروا ديروا غير الماء العادي، مي انا كندير ماء الزهر باش كنحيد داك لوغو كامل ديال البيض ما كيبقاش باين كاع في ميلفوي. فانا بقيت كنطرب حتى حصلت على داك القوام الثقيل. هذه المرحله مهمه، خاص يكون الخليط ديالكم ماشي ثقيل بزاف وماشي خفيف. وكنوزعو على ميلفوي كيف كتشوفوا. انا كنت سبق ليا درت فوق منها خليط وحيدته علاش، فغنوريكم الطريقه كيفاش. وكناخذ كميه من هذاك الفوندون وكنخليه واحد الكميه كنضيف لها الكاكاو، ومن بعد كندير بها خطوط كيف كتشوفوا. وكناخذ كيردون اولا سكين وكنبدا كندير دوك الخطوط اللي كنلقاو في ميلفوي. فهي غادي تخليوها ديروها فوق شي غري ولا فوق شي قطاره باش يقطر لكم هذاك الشيء اللي الفائض اللي كيبقى. بالنسبه الى درتو الشوكولا فهذه هي النتيجه اللي غتكون. هذه كنت درت عليها الشوكولا في الفوندون كيف كتشوفوا كيولي الشكل ديالها. بسرعه الشوكولا كتبرد وكيما ما غاديش تحصلوا كاع على دوك الخطوط، فمن الاحسن تستعملوا الفوندون وتضيفوا عليه الكاكاو وهو اللي غادي توزعوه فوق الميلفوي. ومن بعد ما كتقطر لكم الفوندون تخليوه على برا مده ديال واحد تقريبا 20 دقيقه حتى نص ساعه حتى تقيسوها تلقاو هذاك الفوندون ناشف، ودخلوها الثلاجه باش تمسك جيدا. وبالنسبه لطريقه التقطيع فكتاخذوا شي سكين اللي يكون حاد جدا اولا السكين ديال المنشار اللي كيكون عندنا ديال الخبز، كتبقاو كتقطعوا فيها في الاول غير من الفوق، من بعد كتوليو تضغطوا عليها من الاسفل حتى كيهبط لكم السكين الاسفل كيف كتشوفوا. وكنبدا كنقطع فيها القطع على حسب الرغبه ديال كل واحد. المهم انها مصايبه في البيت وبمقادير بسيطه وبطريقه سهله. كنتمنى ان الوصفه تنال الاعجاب ديالكم لانني فعلا جربتها من الوصفات اللي جربتها عده مرات، جربتها وعاود جربتها باش نعطيكم جميع النصائح عليها، لان وصفه كتعجبني انا بعدا وكتعجب الاسره ديالي، وكنتمنى انكم تجربوها في البيت ديالكم لان فعلا غتعجبكم. فالنصائح اللي عطيتكم كنتمنى تلتزموا بها. فكنتمنى الوصفه تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تضغطوا زر الاعجاب الى عجبتكم هذا الفيديو، وكذلك تقسموها مع المعارف ديالكم مع الاحباب ديالكم باش تعاونوا القناه باش تستمر. وإلا كانت اول مشاهده لكم للقناه ما تنساوش تضغطوا زر الاشتراك وفعلوا الجرس باش تبقاو توصلوا بجديد القناه ان شاء الله. والى الملتقى ان شاء الله مع وصفات اخرى، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.